بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطاء. النبي عليه الصلاة والسلام ذكر من مقاصد الصيام قوله عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يجهل. قال: فإن سابه أحد فليقل إني صائم إني صائم. الصوم مدرسة للسان، ومدرسة للأخلاق، ومدرسة للحلم، بحيث أن الإنسان يتجنب أن يستثار. فإذا كان صائما استطاع أن يضبط أخلاقه، استطاع أن يضبط أعصابه، استطاع أن يكف لسانه عن أن يجيب الناس ربما بالسباب. ربما يفعل ذلك عادة، لكنه لما صام أدبه الصيام بمثل ذلك، فأصبح يمسك لسانه عن السباب، يمسك عينه أيضا عن الحرام، يستطيع أن يكبح شهوته التي تعودت أن ترد وأن تصرخ، وبالتالي استطاع الصوم أن يضبط أخلاقه، ولا يجهل ولا يفسق ولا يرفث. إن سابه أحد، لو اعتدى عليه أحد، فلا ترد عليه، وإنما قل إني صائم. والصائم لا يليق به أن يفعل ما يفعله غيره. وبالتالي إذا انتهى رمضان تأدبت النفس على مثل هذه الأخلاق. أسأل الله تعالى أن يهدينا لأحسن الأقوال والأعمال والأخلاق، وأن يتقبل مني ومنكم، وهنيئا لنا الصيام.